ورحمة الله وبركاته. اليوم جايب لكم fan page لمركز القيادة 6، صرنا level 13، لازم نصير level 14 حتى نطور مركز 7. واليوم هجمت هجوم، بس حبيت اشوفكم اياه. 8 بازوكا و4 heavy. نصيحة انك لا تحط المدافع جنب بعض. جنب بعض. الحين أنا دا أصور بالشارع، آسف إذا أكو صوت مزعج، لا تزعلون. أنا طبعا ما توقعت أفوز عليه لأن هو دفاعاته كانت قوية كلش. الحين فزنا عليه وبوم. صراحة أنا ما توقعت أفوز نهائيا. وإذا حابين تجون لكلاني، clan قوي جدا، هو مو كلاني، clan حيدر الفتلاوي. وإذا حابين تجون عليه تعالوا، حرب الملوك 46. أشوفكم قرية حيدر الفتلاوي. واو، طبعا أنت نصيحة من عند، لا تصعد الميداليات لأكثر من 50. أنا صعدتهن بس أريد أنزلهن، إن شاء الله أنزلهن كيوم أنزلهن، لأن دا ما ألقى قريات بسيطة، كلها قوية أقوى مني. الحين ناخذ الخشب، موارد كويسة. الحين كم لي أصور؟ 3. الحين نهجم على قائد الموارد. طبعا أنا كنت ماخذها بس اخذوها مني، لا ما اقدر لهم. شوف جزيرة التعرض. طبعا اسف على الصوت اذا كان مزعج. الحين ندمر الكونون. هاي بالغلط حطيتهن. بسيط كلش هذا. الصوت مرة ثانية. أنا ما أقدر أصور بالبيت لأن هنا احسن. قلت الحين بنطور. طبعا هذا وياي علي الفراجي، اذا حابين تروحون القناة تشتركوا بقناته. يا حبايبي بالبحث تكتبون علي الفراجي تطلع لكم اول واحدة وان شاء الله تعجبكم. هذا صاحبي علي الفراجي، قناته اكتبوها، انا ما اقدر احطها بالوصف اعذروني. طبعا نزلت تمثال ثلجي، ما ادري يمكن اسمه تمثال هاي، ناسي اسمه. يزيد سلامة المركز او المبنى ب3%. طبعا اريد اطور ال mortar بس قلت اطور الزورق احسن. اكتبوا له انتو بالتعليق بال comment وش اطور، ال mortar ام الزورق؟ الحين نجم الحين ازور لكم، بعد نزور لكم اول شي مو قناة، عفوا، اللي هي عن Clash of Clans وعن التحديات. طبعا اذا تريدون، هي هاي قرية لمركز القيادة 12، ندرب محارب ودبابات، تدريب كويس لا بأس فيه. إذا حابين تشوفون التحدي اكتبوا علي الفراجي يطلع لكم أول واحدة، لا ثاني واحدة، أول واحدة، ثاني واحدة لغاها لأن فشلت ولقاها. روحوا على أول واحدة وإن شاء الله يعجبكم التحدي سويت اليوم. طبعا اللي يريد يسوي هذا التصميم، تصميم لا بأس فيه لمركز القيادة 6. مرة ثانية قلتها 6 مو صح؟ قلتها. الحين هذا إذا عجبكم التصميم وقفوا الفيديو واخذوا له صورة وسووه، ماشي؟ بس هسه اوقف الفيديو وارجع لكم بعد ثواني. السلام عليكم ورحمة الله، رجعت لكم من جديد بعد ثواني، آسف على القطعة. بس هنا دا يتسوقون من أنا بمحل أنا صاحبي فقطعته. الحين ناخذ هجمة ونقطع. شوف جزيرة راح لعيونكم بسيط. الحين ندمر اثنين زوكا. واو الزوكا مشكلتهم ان هي ضربتهم قوية، بس مشكلتهم بسرعة يموتون. هاي المشكلة اللي بالزوكا. يعني أضعف برج قتل زوكا 5، ما أعرف، ما أدري 6. نشوف 9 6. نهاية المقطع، لا تنسوا الاشتراك، وإذا أعجبك الفيديو انطي لايك. مع السلامة.